شباب الكعبة عذرون صوتي راح، والكعبة كنا نتعارك وين ام كريم؟ ام كريم تجيب الزبالة وتذبها علينا، وام كارثة، ام زليبه كارثة، والكعبة تعالوا هذا لاعب هنا، والكعبة تروح له الا تكسر بالعوشيه ما تقدر، ام السحور ام شو اسمه، تروح لام كريم تريد تتعب، ام خليني اكمل كم سالفة، والكعبة ام تروح لام كريم، ها ما فروخك يذبون علي الزبالة ما تخافين الله، قالت لها الفروخ الزينين المؤدبين اللي ما يذبون الزبالة، قالت لها وفروخي فروخك اهل اليوتيوب الداحين اللي مسربتين، والكعبة الانترنت عندنا كارثة والله، عبالك وحده مطلقه عندها جهال، زوجت واحد مطلق وهم عنده جهال وخلفوا جاهل، خطيه الزلمة اجى من الشغل فشاف عركة، قال لها المرة شكو؟ قال لها جهالك وجهالي، قلت له جاهلنا. هذا من عيال شباب الكعبة عذرونا على القطعة، فجاة ابوي يقول له تعال نشربة السطح، تعال نكلس العراق عليه امان، نكلس انا امانه بغداد الخاطر الكعبة، تعال نرش طرمه الجوارين، نوب الجوارين شلون عندهم ابنيه ما قلت لكم اسمها فاطمة، ما قلت لكم اسمها فاطمة، والكعبة حتى من الناس ما قلت لكم اسمها فاطمة، ما قلت لكم اسمها فاطمة، لا ابوي يشتغل منتسب ولا هم مضمده، اما ذاك اليوم امه راحت لها غادت تضرب ابره، تقول لها بيلف شنو بيلف؟ شنو؟ قالت لها نص ابره ب 500. ابلع ابلع والكوس اللي هو الكوس اللي وقع. هاي شنو؟ هاي شنو؟ اوقف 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 فيه اوقف. ابلع ابلع ابلع. تعال القوس اللي لك مال بحياتي ما شاف قوس اللي هو الكعبة، انا اشوفه بس بالتلفزيون، ما ادري شنو اول مرة اشوفه. شوف شوف الكعبة. ما اموت والكعبة ما اموت، لازم اكون حذر والله، والله العظيم اول مرة بحياتي البس قوس اللي والقران. لازم اكون حذر، رقم اثنين انتبه، رقم اثنين، والكعبة اول مرة بحياتي البس قوس اللي. كانه ما راكب اسجك ساره والكعبة. جوزيلا شباب، جوزيلا اول مرة البسها. تعال تعال رقم اثنين، هذا لاعب هنا، لاعب هنا رقم اثنين. ويا دمشته دمشته، دمه قطرة دمه قطرة، بوشله بوشله، دمه قطرة دمه قطرة. كفو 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 كفو، لا ما مدمجلك انت ولا كفو حبيبي، عاش ايدك يا الكويت، كفو كفو كفو. تعال ابلع ابلع. هاشم هاشم يشمر الطاوه على صاحبه على الوادي والكعبة، شو تشمر على صاحبه ابوي؟ هي شنو؟ الطقه بالطاوه شنو ابوي؟ طماطه. شوف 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 الخايس ال bot، شوف الخايس والكعبة، شوف البوتات الخايسات والكعبة، بس واحد يشوفه خطيه دمه شعره ويركض وحاله حاله كلب يجي يدمه يضربه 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 ابن يضربه يضربه يضربه، باخذه على قد ايده، على مو على قد ايدكم العالم. هاي خطيرة، هاي الوادم كيف كيف صار لها، لا عندها هدوم لا ملابس لا اسلحة، وتجي البوتات طو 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 مثل الحيوانات. الله لا يوفقك ان شاء الله، ان شاء الله مالكم كلها تتطلق، وين الله؟ سي امهات البوتات شنو انا والله ما ادري. حسبي الله ونعم الوكيل عليك على مثل مطوي الكعبة، ما ادري شنو السالفة. هاي ذربه راس الذربه الذربه. لا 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 لا، اوقف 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 اوقف، لا تخليه يفشك، لا تخليه يفشك. ابلع ابلع يلا ابلع ابلع. ليش قتلته؟ ليش؟ هذا امه ماتت شلون ماتت وطن؟ ليش قتلته حبيبي؟ صدق كذب؟ هسه الفرخ منين طلع له شهادة وفاة؟ شو صغب بالاسف، شو صغب؟ قل لي يا الدكتور يتحاشى طلع له شهادة وفاة، يا sister ما ادري والله، تلقاها منك من الدولة العراقية ما تعين بس البنجلاديش، انه ابو اخوي الفطير خطيه سافر البنجلاديش المطي، هاي ودي طلع جنسية بنجلاديشيه ورجع يتعين بالعراق كبنجلاديش. شوف شايفكم هيك مطي، شغال تاخذني وياك واثنين ناخذ جنسية واثنين يتعين بالعراق، يعني والله هاي مصيبة سوداء بالقرار، مصيبة. وين خوة قبل؟ وين خوة هسه؟ افوى افوى. كمان كمان baby كمان، خلينا نلعب نمسح من عليك والكعبة. تعال شوف المطه، شوف المطه من يجيني يسحب، كانت تسحب قبل لا غباء رب. اللاعب ما يتحرك، اللاعب ما يتحرك والله. لا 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 بربك، لا لا لا، جاني لاعب، جاني، مو وقتك مو وقتك والكعبة، مو وقتك الكعبة، لا الكعبة، وزير اتصالات وزير اتصالات رحمة امك، مو وقتك. شوف الخايس، شوف الخايس، شوف الخايس، شوف شوف يفصل النت والله متعندين اللي يجلطونه والكعبة. اذا صار بيها سكر من وراك وزير الاتصالات، والله العظيم من وراك اذا صار بيها سكر والله يفصل النت من يجيني واحد شخو من بفارغ انا خليه يفصل النت، ايش عنده انا؟ الخايس والله خايس، والله خايسين يسوون بدقة. ربك لا يا ربك، وزير اتصالات وزير والكعبة تتشك والله، والله العظيم تتشك ببطل. شنو هاي؟ شنو هاي وزير اتصالات؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ والله متعمدين والله، والقرار متعمدين، والكعبة والكعبة متعمدين والله، انجلط والله. شنو هاي قاعد المدرسة قلت له والله بتفصلنا هيك وكان ما حصل مثل هاي مثلك ما ادري شنو. لا لا لا، والكعبة ما مقبولة والقرار ما مقبولة. دخلنا على اللعبه، دخلنا على اللعبه. والله اذا ما دخلتنا على اللعبه انا على وزير الاتصالات دعاء، والقران بحياته ما شايفه، والقران. دخلنا على اللعبه، هذا الدعاء ضامه بس للاعزاز والكعبه. دخلنا على اللعبه. المضرطه هاي وزير اتصالات شركة افريقيا، الله لا يوفقكم ان شاء الله، ان شاء الله نسواكم كلها يطلقن. وين الله؟ شنو هاي؟ وزير الاتصالات ان شاء الله تموت. وين الله؟ وين من تموت ما يذبونك لا بجنه ولا نار، والكعبه تظل دايح مسربت هناك، مسربت هناك، مسربت هناك بالاخره، والله العظيم ما حد يلفك والله. مثلا وشوف لك ملاك يمشي بالشارع تقول له ملاك رحمه لوالدك ماشي فلان وين؟ بالجنه لو بالنار لو وين؟ انا بس فهمني. يقول لك انت حسون تركي دعا عليك، قال ان شاء الله واحنا استجبنا دعاء ان شاء الله انت لا جنه ولا تظل مسربت هناك ما حد يلفيك. فاحنا ما حد يلفيك من عندنا، لا بالجنه نلفيك ولا بالنار نلفيك. والكعبة الانترنت عندنا كارثة والله، عبالك وحدة مطلقة عندها جهال، زوجت واحد مطلق وهم عنده جهال وخلفوا جاهل، خطية الزلمة اجى من الشغل فشاف عركة قال لها المرة شكو؟ قال لها جهالك وجهالي، قلت له جاهلنا. والله العظيم نتنا ايش قاب على البطالة ما تدري شنو السالفة، والكعبة جهالك وجهالك، جهالك وجهالك، قلت له جهالنا. دار دارك وزير اتصالات والله دمرتنا دمار. تقول مش عارف اقول لك ايه، بس انا على الوالد والديك. ابلع حبيبي، ابلع ابلع، والكعبة انا بس اني ازيد اموت وبتموت والكعبة. ابلع. وين تصعد؟ وين تصعد؟ شنو كان غير تريد؟ شنو طلقه واحده والكعبه. لا تصعد لا تصعد لا تصعد، لا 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 تصعد يا حمار، لا تصعد. ضربنا منك من ورا، ضربنا والكعبه. والله لو مو طلقات تتذنب بالحيط والكعبه شاف فلشت راسه والكعبه. خليه يبدل له راسه. وين كنت ابدي راسي هنا؟ ماكو حتى تبدي راسي. لا قاعد انت الحيوان انت، هاي اثنينكم طايحين، اثنينكم طايحين. شنو عجاز وتمشي على كازا انتو، ولا تقول له عيب ويعتمد عليكم والكعبه، يشوفكم ويحفكم محسوبين علي، لما يكون فلك اصابهم والكعبه، بس طول وش اسمه ماكو فايده. كان بس ابوي يرزلنا ما رزل squad ي والله العظيم كان ما يصير هيك والكعبه. يا وليه مليني يا هل يجينا يتركز بروسنا. شباب الكعبة عذرون صوتي راح والكعبة كنا نتعارك. وين ام كريم؟ ام كريم تجيب الزبالة وتذبح علينا، وام كارثة، ام زليبة كارثة والكعبة. تعال هذا لاعب هنا والكعبة تروح له الا تكسر بالعوشية ما تقدر ام السحور ام شو اسمه، تروح لام كريم تريد تتعارك وياها وكذا. ابو كريم شو وين هذا اللاعب الخايس؟ وين رايح؟ هالخايس وينه؟ وين لعبت؟ وين لعبت يا معفن؟ وين معفن؟ أم خليني اكمل كم سالفه والكعبه وما تروح لام كريم. ها ما فروخك يذبون علي الزباله ما تخافين الله. قالت لها الفروخ الزينين المؤدبين اللي ما يذبون الزباله. قالت لها وفروخي، فروخك اهل اليوتيوب الداحين اللي مسربتين اللي بالشوارع. قالت لها وفروخك، انا فروخ المؤدبين الدارسين المثقفين. قالت لها وفروخي، وفروخك ال 24 ساعه داحين ومشهورين صاير العيش بحق الوادم. قلت لها وفروخك، قالت لها يا دار زنيبه تعبتين كافي. ها خشينا الزباله والكعبه وجيب الطلايب وفك الطلايب وودي الطلايب ملينا ملينا. يا وليه مليني. تعال فرخ. انتبه انتبه انتبه، هذا منين؟ لا فنش الخايس، فنش الخايس يا خايس يا معفن، لا يا خايس يا معفن. وين هذا؟ وينه؟ بعصوب دمي، بعصوب ثاني كين والكعبة. قلنا ابو راس ابن النهر خذها سواها طماطة والكعبة. اتش اتش شوف الخايس شلون يبيك، شوف الخايس، الخايس يهمنا يسرع عود ويقعد عود. ترى ندري بك تلعب ايباد ولا تلعب لا. ربك الفشل الايباد على راسك. تعال دمج، تعال تعال دمج دمج، امشي امشي والله والكعبة ما انسحب والله وما ارجع. لو انا لو انت اليوم. اقعد يلا اقعد اقعد يا معفن اقعد. ليش تفنش؟ ليش تفنش؟ ليش يا معفن ليش تفنش؟ في حيل حيل حلو يا حيل حيل حلو يا حيل حلو يا حيل حيل حيل. ابلع يا معفن ابلع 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 على الخايس. يفنش قبل يفهم لا ما تفنيش. فاطمينه على التفنيش، مفطوم على التفنيش، لازم يفنش لازم. استغفر الله. شقلك يعني ما اقدر اعتدي. عشان حكينا حكايه. ادشك والكعبة ادشك، خلي عمي يدشك ببطل والكعبة، عندنا كسريه والكعبة ند عليكم ونسوي لكم فخاتي، شردكم مثل الفخاتي بالكسريه والكعبة. فد مرة صارت حركة بين عمي وابوي، عمي كان بالكسريه، ابوي خابره قال له هاد علي هاد رحنا زواجي فخاتي رحمه لوالدك هاد علي بكسريه، قال له خوش انا راح ارجع الكسريه واجيب مصياده، قال له شنو عصافير انت شنو هاي يداتك الخايسة دد بسلاح خير. هلا بحسك هلا بحسك والله، شو من ساعة كنا هناك كنا القطرة شو ماكو حسكم. شوف انا الغبي لا خليته يكمل بالتواليت، يكمل خاليته ولا قتلته مثل الحيوان والكعبة، خطيه يمكن من شرطه طاحت من عبده راح سويها باللوب، سويها باللوب الخاي جاينا احنا جاي شنو جاي نلعب لو جاي يا اخي ما يعطينا قلبه. وراي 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 خليك وراي. عبله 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 انت سايق زربه والكعبة سايق لو زربه، انتبه انتبه من ذول، انتبه من ذول، انتبه لا تشغل بهذا، انتبه. بشا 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 عتهم لك واحد بشا. ابلع ابلع يا معفن ابلع ابلع ابلع. فكر روح روح. لا تقعد ليك تمشي بدمك تفلت انت ياهو، انت ما تقول لي ياهو تمشي بدمك تفلت وتربن علينا تربن. اقعد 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 هذول وين كانوا؟ والله كنا هنا، وين كانوا هذول؟ وين كانوا يوم فلك الدارمود؟ لاعب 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 تعال يمك، لاعب تعال يمكن يموت. جايك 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 بس خليك هذا جايك جايك جايك. لا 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 تخبطنا. جايك جيت. وين هذا؟ وين؟ صوت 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 يمه صوت، انت سوي لي يمك صوت، هو ترى صوت يمه والكعبة. اقعد ليك ليك اقعد، وانت ابو جامه ما عندك. شنو بعدك ناس لو بس هذا؟ يلا خالد شنو الاسكول، تعبنا من بوشنكو والكعبة، ملينا لعبه ارواحنا والكعبة، غير يخلصون ما يخلصون، تقول ذبان ذبان. هذا لو يركز احمد، لا يركز باللعبة بقد ما يركز بالطاوله كان احنا كونكا مثل باهت راح يصير. انت لو تركز بالدراسة بقد ما تركز بالالعاب كان هسه انت كليه وناجح. اقول له والكعبة ذا حاكي هيك ابوك بس حاكي عليك في الكعبة ذا تحاكي حيل قلبك على الطالب راجد. قيل ابوي هسه هو اللي ابو الكلية تعين ما تعين، وهو حتى لو تعين عنده راتب ما عنده راتب، والكعبة هسه احنا مو حالنا حال المضايا ما عندنا رواتب. لا لا تقول مضايا والكعبة قلبك على الطالب راجدين هيك من الصباح يمنا ويسرى مشيك عليهم. نا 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 ناس بيه ناس يا ولد، انتبهوا لو عيب، ترى لو عيب اكثر من لعب والله يمكن. اقعد لك اقعد اقعد، finish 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 finish. لك مو طاوع يا غبي، لك مو طاوع. تعال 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 كيف يا غبي، شوف الغبي شوف الغبي، لك والله غبي، لك والله غبي وحمار طاوع. شو استفاديت؟ الغباء، شوف الغباء، شوف رب الغباء. يلا يلا يعني لون فشه بسلاح، لون فشه. يريد يشمرط هي فاندام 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 يشمر الطاولة الخايس. هاي هي الواد مطرفقت، مو شافت الطاولة تنشمر؟ اي شمر طاولة. يعني هسه اثنين، يعني هسه هذا لو كاتلينه مو اثنين ضد واحد، بشرفك مو اثنين ضد واحد هاك ابشرك صارت، ابشرك صارت ثلاثة ضد واحد. يلا هاك عاش ايدك، يلا خلي تفيدك شمر الطاولة، يلا خلي تفيدني، خلي تفيدني. يلا خلي تفيدنا السوالف هاي التعبانة. تبلع ابلع تبلع تبلع والكعبة تبلع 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 ثاني. يلا خلي تفيدك. شوف هذا والكعبة، هذا لو ما مفشه طاوه، لو مفشه بسلاحك كان احنا فايزين. هاك شوفه. يلا هسه شو استفاديت؟ شو استفاديت من الطاوه؟ يلا شو استفاديت؟ يلا قل شو استفاديت؟ هسه هذا انا مو كاتله، انا مو قتلته، مو قتلته، شو استفاديت انت؟ شو استفاديت؟